बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे। आज इंशाअल्लाह माह मुहर्रमुल हराम का तोहफ़ा जो है वो लेकर आया हूँ। आज इंशाअल्लाह माह मुहर्रमुल हराम का तोहफ़ा दूंगा, वो है तोहफ़ा दावत जलजलोतिया। दावत जलजलोतिया ऐसी दावत है कि जिसके बगैर कोई भी आमिल नहीं है, बल्कि वो नकारा किस्म का आदमी है। दावत जलजलोतिया बड़े बड़े जो आमिलीन हैं, जिनको आमिल कहा जाता है, अकमल कामिलीन कहा जाता है, बड़े ही ज़बरदस्त किस्म के जो आमिल हैं, वो इस दावत के ज़रूर आमिल होते हैं और इसके ज़रिए बेशुमार काम लिए जाते हैं। ये ऐसी दावत है कि इसके ज़रिए बंदिश लगाई भी जाती है, बंदिश खोली भी जाती है। इसके जरिए किसी से जिन्नात को उतारा भी जा सकता है, उसका इलाज किया जा सकता है, जादू का इलाज किया जा सकता है। इसके जरिए जिन्नात किसी के ऊपर मुसल्लत भी किए जा सकते हैं। चाहे नौकरी का मसला हो, कारोबार का मसला हो, किसी भी हवाले कोई भी मकसद हो आपका, किसी को बुलाना हो, किसी को भगाना हो, हर किस्म के काम, हर खैर और शर का काम जो है ये दावत जलजलोतिया से लिया जाता है। बड़ी ही जबरदस्त ये दावत है। आप अगर इसके आमिलीन बनना चाहते हैं, आप इसका अमल करना चाहते हैं, हमारे इदारे से आप रब्ता फरमा लीजिएगा। इंशाअल्लाह आपको अपनी निगरानी के अंदर दावत जलजलोतिया करें, इंशाअल्लाह अमल करवाएं। بدأت ببسم الله الروحي به اهتدت إلى كشف أسرار بباطنه انطوت، وصليت بالثاني على خير خلقه محمد من زاح الضلالة والغلت. إلهي لقد أقسمت باسمك داعيا بآج وماهوج جلت فتجلجلت، سألتك بالاسم المعظم قدره ويسر أموري يا إلهي بصلمهت. ويا حي يا قيوم أدعوك راجيا بآج أيوج جلجليوت هلهلت، بصمصام طمطام ويا خير بازق بمهراش به النار أكمدت، بآج آهوج يا إلهي مهوج ويا جلجلوت بالإجابة هلهلت، لتحيي حياة القلب من دنس به بقيوم قام السر فيه وأشرقت. علي ضياء من بوارق نوره فلاح على وجهه سناء وأبرقت، وصب على قلبي شآبيب رحمة بحكمة مولانا الكريم فأنطقت، أحاطت بي الأنوار من كل جانب وهيبة مولانا العظيم بنا علت. سبحانك اللهم يا خير خالق ويا خير خلاق وأكرم من بعت، فبلغني قصدي وكل مآربي بحق حروف بالهجاء تجمعت، بسر حروف أودعت في عزيمتي بنور سناء الاسم والروح قد علت. أفض لي من الأنوار فيضة مشرق علي وأحيي ميت قلبي بطيطغت، ألا وألبسني هيبة وجلالة وكف يد الأعداء عني بعلمهت، ألا واحجبني من عدو وحاسد بحق شماخ أشمخ سلمت سمت، بنور جلال بازق وشرنطق بقدوس بركوت به الظلمة انجلت، ألا واقضي يا رباه بالنور حاجتي بنور أشمخ جليا سريعا قد انقضت، بياه ويا يوه نموه أصاليا ويا عاليا يسر أموري بصيصلت، وأمنحني يا ذا الجلال كرامة بأسرار علم يا حليم بك انجلت،
وخلصني من كل هول وشدة بنص حكيم قاطع السر أسفلت وأحرسني يا ذا الجلال بكافكم أيا جابر القلب الكثير من الخبث وسلم ببحر وأعطني خير برها فأنت ملاذي والكروب بك انجلت وصب علي الرزق صبة رحمة فأنت رجاء العالمين ولو طغت وأصمم وأبكم ثم أعم عدونا وأخرسهم يا ذا الجلال بجوسمات وفي حوسم مع دوسم وبراسم تحصنت بالاسم العظيم من الغلط وألف قلوب العالمين جميعها على رسالة النور واعطها القبول بشلمهت ويسر أموري يا إلهي وأعطني من العز والعليا بشمخ وأشمخت وأسبل علينا الستر واشف قلوبنا وأنت شفاء للقلوب من الغثت وبارك لنا اللهم في جميع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت بياه ويايوه ويا خير بازق ويا من لنا الأرزاق من جوده نمت نرد بك الأعداء من كل وجهة وبالإسم ترميهم من البعد بالشتات وأقدلهم يا ذا الجلال بفضل من إليه سعت ضب الفلات وقد شكت فأنت رجائي يا إلهي وسيدي فكل لميم الجيش إن رام بي عبت وكف جميع المضرين كيدهم وعني بأقسامك حتما وما حوت فيا خير مسؤول وأكرم من أطعى ويا خير مأمول إلى أمة خلت أقد كوكبي بالاسم نورا وبهجة مدى الدهر والأيام يا نور جلجلت بآج أهوج جلمهوج جلالة جليل جلجليوت جماه تمهرجت لتعداد أبروم وسمراس أبرم وبهرة تبريز وأم تبركت تقاد سراج النور سرا بيانة تقاد سراج السرج سرا تنورت بنور جلال بازخ وشرنطق بقدوس بركوت به النار أخمدت ياه ويايوه نموه أصاليا بطمطام مهراش لنار العدا سمت بهال أهيل شلع شلعوب شالع طهي طهوب طيطهوب طيطهت أنوخ بيملوخ وأبروخ أكسمت بتمليق آيات شموخ تشمخت أبازيق بيذوخ وزيموخ بعدها قماروخ يشروخ بشرخ تشمخت ببلخ وسميان وبازوخ بعدها بذيموخ أشموخ به الكون عمرت بشلمخة أقبل دعائي وكن معي وكن لي من الأعداء حسبي فقد بغت فيا شمخثا يا شمخثا أنت شملخا ويا عيطلا هط الرياح تقلقلت بك الحول والصول والشديد لمن أتى لباب جنابك والتجا ظلمة جلت بطه وياسين وطاسين كلنا بطاسين ميم للسعادة إقبلت وكاف ويا هاء وعين وصادها وكفايتنا من كل عين بنا حوت بحاميم عين ثم سين وقافها حمايتنا من كل سوء بشلمهت بقاف ونون ثم حاميم بعدها وفي سورة التقان سرا قد احكمت بألف ولام والنساء وعقودها وفي سورة الأنعام والنور نورت
وألف ولام ثم راء بسرها علوت بنور الاسم من كل ما جنت وألف ولام ثم ميم ورائها إلى مجمع الأرواح والروح قد علت بسر حواميم الكتاب جميعها عليك بفضل النور يا نور أقسمت بعم عبس والنازعات وطارق وفي والسماء ذات البروج وزلزلت بحق تبارك ثم نون وسائل وفي سورة التهميز والشمس كورت وبالذاريات الذر والنجم إذ هوى وباقتربت لي الأمور تقربت وفي سورة القرآن حزبا وآية عدد ما قرأ القاري وما قد تنزلت فأسألك يا مولاي في فضلك الذي على كل ما أنزلت كتبا تفضلت بآهيا شراهيا أذناي صبوة أصباغ آل شداي أقسمت بطيطغات بسر بدوج أجهزة بضة زهج بواح الوحاب الفتح والنصر أسرعت بنور فجش مع سبقز يا سيدي وبالآية الكبرى أمني من الفجات بحق فقج مع مقمة يا إلهنا بأسمائك الحسنى أجرني من الشتات حروف لبهرام علت وتشامخت واسم عصا موسى به الظلمة جلت توسلت يا رب إليك بسرها توسل ذي ذل به الناس اهتدت حروف بمعناها لها الفضل شرفت مدى الدهر والأيام يا رب انحنت دعوتك يا الله حقا وإنني توسلت بالآيات جمعا بما حوت فتلك حروف النور فاجمع خواصها وحقق معانيها بها الخير تممت وأخضرني عونا قديما مسخرا طهيم فيعيل به الكربة جلت فسخر لي فيها قديما يطيعني بفضل حروف أم الكتاب وما تلت وأسألك يا مولاي في اسمك الذي به إذا دعي جمع الأمور تيسرت إلهي فارحم ضعفي واغفر لي زلتي بما قد دعتك الأنبياء وتوسلت يا خالقي يا سيدي اقض حاجتي إليك أموري يا إلهي تسلمت توسلت يا ربي إليك بأحمدا وأسمائك الحسنى التي هي جمعت فجد واعف واصفح يا إلهي بتوبة على عبدك المسكين من نظرة عبات ووفقني للخير والصدق والتقى وأسكنني الفردوس مع فرقة علت وكن بي رؤوفا في حياتي بعدما أموت وألقى ظلمة القبر جلت وفي الحشر بيض يا إلهي صحيفتي وثقل موازيني بلطفك إن أخفت وجرزني حد الصراط مهرولا وأحميني من حر نار وما حوات وسامحني من كل ذنب جنيته واغفر خطيئات العظام وإن علت فيا حامل الاسم الذي جل قدره تبقى به كل الأمور تسلمت فقاتل ولا تخشى وحارب ولا تخف ودس كل أرض بالوحوش تعمرت وأقبل ولا تهرب وخاصم من تشاء ولا تخش بأسا للملوك ولو حوات
فلا حية تخشى ولا عقرب ترى ولا أسد يأتي إليك بهمهمة ولا تخشى من سيف ولا طعن خنجر ولا تخشى من رمح ولا شر أسهمت. جزى من قرأ هذا شفاعة أحمدا ويحشر في الجنات مع حور صففت. واعلم بأن المصطفى خير مرسل وأفضل خلق الله من قد تفرقت. وصدر به من جاهه كل حاجة وسله لكي تنجو من الجور والطغات. وصل إلهي كل يوم وساعة على المصطفى المختار ما نسمة سمت. وصل على المختار والآل كلهم كعد نبات الأرض والريح ما سرت. وصل صلاة تملأ الأرض والسماء كوبل غمام مع رعود تجلجلت. فيكفيك أن الله صلى بنفسه وأملاكه صلت عليه وسلمت. وسلم عليه دائما متوسلا مدى الدهر والأيام ما شمس أشرقت. وسلم على الأطهار من آل هاشم عدد ما حج الحجيج وسلمت. وارض يا إلهي عن أبي بكر مع عمر وارض على عثمان مع حيدر الثبات. كذا الآل والأصحاب جمعا جميعهم مع الأولياء والصالحين وما حوات. مقال علي وابن عم محمد وسر علوم للخلائق جمعت.